في سابقة فريدة من نوعها في المملكة المتحدة، بريطانيا تدفع المال لمواطنيها الذين يشخرون أثناء نومهم، وتخصص لهم مبلغ 188 دولارا أسبوعيا كدعم لحالتهم المريضة، باعتبار أنهم يعانون من انقطاع النفس الانسدادي النومي. وبحسب صحيفة ذا صن البريطانية، الشخص الذي يعاني من الشخير مصاب بأمراض عدة، منها حالة انقطاع النفس الانسدادي النومي، ما يعيق عملية التنفس الطبيعي. وبحسب أخصائيين في التنفس، هناك العديد من الأعراض المختلفة المرتبطة بانقطاع التنفس أثناء النوم، ولكن الأكثر وضوحاً هو الشخير بصوت عالي والاستيقاظ المفاجئ. ترك الشخير بلا علاج يتسبب في الإصابة بأمراض أخرى، ارتفاع بضغط الدم وزيادة فرصة الإصابة بالسكتة الدماغية. فقد استفاد نحو 2217 بريطانياً من مزايا الشخير المالية، شرط أن يكون المستفيد من مقيمي بريطانيا لأكثر من 3 سنوات. الشخير أحد منغصات النوم وسبب في الكثير من المشكلات الزوجية. ما هي أسبابه وكيف تتخلص منه؟ الشخير طبياً يسمى انقطاع النفس أثناء النوم، وهو الدلالة على وجود أمراض أخرى قد تكون خطيرة، فلا بد من علاجها لتفادي المشاكل الصحية في المستقبل. ونسبة الإصابة به 10%، نسبة ليست بقليلة. والمشكلة شائعة لدى الرجال أكثر من النساء، حيث أن كل 3 رجال مصابين بالشخير يقابله إصابة واحدة لدى النساء. السبب الرئيسي للشخير البدانة أولاً، وعدم القيام بالرياضة، والتدخين، وقصور الغدة الدرقية، وتناول الطعام في وقت متأخر. صوت الشخير يختلف من شخص لآخر، وذلك حسب المرض أو المنطقة المسببة لذلك. الأشخاص الذين يعانون من ذلك يفضل أن يناموا على الجنب لتخفيف من الشخير، ويسبب الشخير ارتفاع ضغط الدم وتضخم في عضلات القلب. أغلبية المصابين بالشخير يعانون من ذلك، ولكن عند حدوث هذا الأمر يذهبون لطبيب القلبية لمعالجة الأمر، وبالرغم من أخذهم للأدوية لكن دون فائدة، فهم لا يدركون أن عليهم الذهاب لطبيب المجال التنفسي للحد من تفاقم المرض. وأنتم هل تعانون من الشخير؟